اسمعني يا وليدي، ما تنساش واش وصيتك. علاه واش وصيتيني يما؟ يا اخي قلت لك خالتك وبنتها راهم جايين باش تقعد معانا. يا هما مازال ما كرهتيش من الحكاية هذه ولا؟ يا اخي قلنا لك بلي غير تقعد غير هي في الدنيا ما نديهاش. ما كرهتش ومانيش حنكره، غير هي اللي تديها. علاه انت كتشوف فيها عبد normal، اما هي مريضه هذيك حابين تلصقوها لي بالسيف. ما هيش مريضه، الطفلة لاباس عليها ما شاء الله، خمسة وخموس على بنت اختي. يرحم والديك قولي لي، الطفلة تكون قاعدة تبكي وتضحك في نفس الوقت، انا ما فهمت والو. انا هذه نروح نرقد قدامها نوض تلقاوني تجيفها صباح تقتلني تموت جيفه. بالك انت اللي نوض نلقاوك مجيفها مسكينه، هي عاقلة وشاطره هاك تلهلب. اما انا هدرت من الاخر، تقعد غير هي في الدنيا ما نديهاش، لو كان نبقى بلا زواج. الطوموبيل اللي راك تسوق فيها تاعي هاي مليحة ما خصها والو. لا لا ماني غير نقصر، واش بيك انت ثم تقلقتي. نديها. شوفي fixer la date تاع العرس خسارة.